الضيعة اللبنانية إلها حصة كبيرة هالصيفية على MTV. سوا رح نكتشف ثروات لبنان، نجول ببلدات وقرى، نسوح بجبال ووديان وشواطئ لبنان، نلتقى بالأهالي تيخبرونا عن تقاليدهم، لنفرجيكن وجه لبنان الحلو. كلمة حلوة. كل أسبوع رح نتعرف على بلدة جديدة. تراثنا هو ثروتنا. حلقات خاصة بموسم الصيف من تحقيق مع كلود أبو ناظر هندي، كل أربعة 11 إلا ربع المساء على MTV.